شلونكم ماجورين؟ والله مزين. لا صبر ما هو؟ يجي قدام. وين؟ الناظرين. لا نظام واحد ما في حتى كثير حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب الحبيب. زايد اشرفي اهلا وسهلا.
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله مشيني ما حكيت يا ولد وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي جايه نبيل يلا اخوي شلونك ما ثاني جنك نبيل بالنسبه للبقره وين احمد؟
دير بالك
ماشي. تقبل له وين قاعد؟ الله يبارك. سهل. تروح 100 جنيه تروح. هات الصور هاي. خليها فوق.
لا انصار واحدة موجود حتى كذا هو اللي يخش ياسمين لا ياسمين محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
حياكم الله اهلا وسهلا على الزياره زايد اشرفي اهلا وسهلا. مفيش منبر مفيش منبر. صور جو بعدك. رجل مع